سؤال: بقرار من المتهم اطلق سراح اوائل الدجيل البالغ عددهم 399 شخص، هل هذا صحيح؟ بقرار من المتهم يعني انت اصدرت قرار باطلاق سراحهم اوائل الدجيل المحجوزين معسكر اللي الصحراوي؟ نعم، انا ذكرت عندما عرضت علي هاي الواقعة، يعني ذكرتها كواقع، اما كثر العدد وقت نعم. التاريخ نعم. صعب، هاي معاملات كثيرة. نعم. لكن عندما عرضت علي الواقعة ذكرت. نعم. ولا طلب رأفة من احد ولا خوفا من احد. نعم. تألمت ان يبقون هذه الفترة. نعم. محجوزين، خصوصا اولادهم اعجبوا. نعم. فقلت فورا نعم. يطلق سراحهم ويعودون الى حياتهم الطبيعية. زين. سؤال: ما هو السبب؟ هذا اعرض الوثيقة، عندك وثيقة؟ نعم. اعرض الوثيقة. نعم. لا هذه هي الوثائق ايضا تتحدث عن احتجاز 399 شخص من الفقرات هاي كلها اللي عرضناها تتحدث عن هاي الفقرات. بس انا اردت ان اسال المتهم واجابني بنعم بانه هو الذي اطلق سراحهم. ما اجبتك في شيء. لا اجبتك، قلت لك عندما عرضت علي الواقعة في جوهرها العام نعم. تألمت وقلت يطلق سراحهم، اما ايش كثر. لا نعم، بالنسبه للعدد اكيد ما تتذكر. انا لا بالتاكيد ما تتذكر العدد. نعم. السؤال هو: ما هو السبب او ما هو تفسيرك بحجز هذه العوائل لمدة 4 سنوات بدون توفير لأدنى متطلبات العيش وبدون اتهام، حيث مات البعض منهم هناك في الصحراء؟ ما هي جريمتهم؟ مات هناك في الصحراء. هذا عنوان. مات هناك في الصحراء. هذه مدينة، قرية نموذجية بنيت للعراقيين بفلوس الدولة العراقية، فيها غرفتين حسب الاستدراج والاستنطاق اللي حصل مع الشهود. في البداية والله حتى أنا ما شنت، يعني ما أتذكر هي شي حالة وما شايفها بعيني. قلت يجوز هذا الحديث اللي يتحدثون عنه الشهود، ورحنا والصحراء لي الصحراوي وقرية في صحراء لي وإلى آخره. قلت يمكن يعني صايرة قسوة عليهم. بعدين استدراجا سألت واحد، قلت له يابا أنتم ما شنتوا تسدون بابكم الخارجي لأنه لو قايل له طريقة أخرى كان يجفل. فقال ما كنتوا تقفلوا؟ قال ما كنا نقفلوا. ومنين لو قفل؟ كنا نحط صخرة ورا الباب. قلت له والباب الداخلي؟ قال لا. يعني إذن كانوا هم أحرار هناك، فقط حجز تحديد تغيير مكان السكن هم وعوائلهم وأطفالهم في قرية نموذجية، وكل عائلة في بيت بيها غرفتين، بيها حمام أو حمامين، وبيها مطبخ، وبيها أواني نحن لا نمتلكها الآن. رئيس الدولة الآن بعد مضي هذه الفترة من حجزه لا يمتلكها. وبيها يطلعون حتى يحطبون النسوان. واحدة من النسوان الله يصلحها حكت حكي كثير، المهم قالت نطلع نحطب. فاحنا اهل قطتها وقلت لهم ويحطبون الجماعة، يعني بمعنى يطبخون بديهم ويحطبون ويمنحون البطاقة التموينية كاملة، طبعا مو منقوصة مثل هسه مادتين. 82 كانت بطاقة تموينية؟ بطاقة تموينية بأي تاريخ؟ نعم، يمنحون مواد البطاقة التموينية كاملة، يعني مواد يمنحون وليس بطاقة تموينية. لا مواد البطاقة التموينية والاعتراف أمامك صار. نعم. مو أنا قلته. نعم. فإذا يطبخون ويحطبون ويتجولون، لكن مكانهم متغير. لماذا؟ العوائل. أما الرجال عدد منهم
محجوزين بنفس الطريقة، لكن ما مسموح لهم حسب حسب الإفادات ما مسموح لهم يلتقون مع عوائلهم. تفسيري سبب هذا الزمن، يعني لو صدام حسين يعرف به، تحكي لك عن عقلية صدام حسين ما كان يقبل يكون بأسبوع واحد. نعم. ما كنت تعلم؟ نعم. ما كنت تعلم بوجودهم؟ أنا لو أعلم ترى ما بقيهم، ما بقى هذه الكتب الشيعة مع إنه فضلك. نعم. فضلك. القانون لا يمنع أصحاب الصلاحيات فيه أن يحميه. نعم. ولا يمنع أصحاب الصلاحيات فيه أن يبعدوا من مكان إلى مكان لزمن، شو حسب التحديدات القانونية والدستورية. بأي قانون؟ عفوا من فضلك. بأي قانون؟ من فضلك خلينا أكمل، يعني لا تقاطعني. نعم. لا تقاطعني ولا ترى أقول لك ما جاوبك. خليه يكمل بعدين. يعني سؤالك يكون بعد ما يكمل توضيح. فهذا الذي حصل انه اكو ناس محجوزين، لما عرض امام صدام حسين انه اكو ناس محجوزين قال اطلاق سراحهم. هذا ليس تهربا من المسؤوليه، وانما هاي الحقيقه. تريدون الحقيقه؟ هاي حكيت الحقيقه امامكم. شكرا. سؤال اخر عندك؟ ايضا نطلب تفسير. العفو، يعني ما فسرت الاحتمال. غير مدير الامن، يعني مدير الامن العام غير في ذيك الفتره، ووزير الداخليه غير في ذيك الفتره. ربما صوروا الناس الجدد اللي استلموا، صوروا انه رئاسه الجمهوريه تعلم بهذا، فقد لا يكونون لا سألوا هل تعلمون او لا تعلمون، وسكتوا في تصورهم أن الرئاسة تعرف وعرض عليها وحتما لم تتخذ إجراء. ليس من اللياقة أن يكرر الطلب. يعني طلب تفسيري، شنو تفسيرك على الاحتمال؟ فهذا الاحتمال. نعم.